مرحبا بكم خواتاتي في قناتكم قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وباحسن حال. خواتاتي اليوم جبت لكم موديلات قنادر كتان تاع دار، قنادر صيف بزاف هايلين وانيقين و simples. نتمنى ينالوا اعجابكم. تحتاجوهم خواتاتي للخياطه، موديلات هايلة، خياطة عصرية تناسب اذواقكم. موديلات هايلين خواتاتي، تصميمهم الوانهم روعه. شوفوا هذا الموديل اللي جاي في ال bleu شحال simple وباهي، خياطته انيقه و simple تاع دار. تهزوا عليه الموديل خواتاتي، بزاف هايل هذا الموديل. même هذا الموديل ثاني باهي. موديلات هايلة خواتاتي و simple، موديلات كتان صيف تاع دار. شوفوا هذا الموديل خرج جديد ثاني باهي، كتان، وشوفوا شحال باهي، خياطته simple انيقه. نتمنى ينال اعجابكم خواتاتي. même هذا الموديل شوفوا شحال هايل، خياطته شوفوا من فوق الزر كيفاش جاي، خياطته تهبل تحفة. هذا الموديل موديلات هايلة خواتاتي تحفة، نتمنى تنال اعجابكم. même هذا الموديل شوفوا خرج جديد شحال باهي، انيق و simple، حتى قماشو باهي هايل روعه. نتمنى ينال اعجابكم. شوفوا هذا الموديل ثاني شحال باهي، خياطته روعه، خياطة عصرية تناسب أذواقكم. أتمنى ينال إعجابكم وتشاهدوا الفيديو للأخير. وإذا أعجبكم الموديلات وأعجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجة ممتعة. وإلى فيديو آخر إن شاء الله، إلى اللقاء.